أقول لك هو الله تعالى لما خلق المعصوم حالي حالك لو حجة؟ حجة. الحجة هو شاهد علي وشاهد على المرحلة الزمانية. زين شلون يتمكن؟ هسه لذلك فهمت ليش النبي يقول أعمالكم تعرض علي في كل يوم وليلة؟ شلون تعرض عليه؟ أعمالكم تعرض علي، يقول حياتي خير لكم ومماتي خير لكم، فإذا مت عرضت علي أعمالكم في كل يوم وليلة، فإن رأيت خيرا حمدت الله وإن رأيت شرا استغفرت لكم. شلون تعرض أعمال المليارات على النبي؟ بالآلية يجيبون لك كتب، لو أكو آلية أخرى. لذلك يقول عمود من نور من باب التقريب. يعني الله تعالى حتى يخلي الإمام يمارس دوره لازم ينطيه آلة. هسه مثلا أجيب واحد أقول له عمي تراقب لي هذا الزقاق كله، كل البيوت الطاب والطالع وغيره، زين كون نعطيه كاميرات وكنترول يقعد بغرفة ويراقب حتى أسهل له؟ مو إذا لا نعطيه كاميرات ولا كنترول يضبط له ما يضبط، ولا يكلف الله نفسا لا وسعها. فالله تعالى من باب عدالته إذا يكلفك بشيء ينطيك شنو؟ هسه مثلا البعير أجلكم الله، الله وين خلقه؟ بالصحراء. من العدل الإلهي ينطيه إمكانيات تحمل الجو الحار لو لا؟ إذا ما انطاه يصير عادل؟ يعني معقولة الله تعالى يجي للحوت ينطي مرات البعير؟ لا حكيم ولا عادل. شو يسوي بهم؟ ها الحكمة والعدل. بما أن الله تعالى خلق القطب أو الدب في القطب الجنوبي شو ينطيه؟ ينطي شحم عالي، ينطي مقاومة، ولا ما يصير. فالله تعالى لما أجل علي بن أبي طالب قال له أنت إمام وأنت شاهد على الخلق، لازم يفتح له 100 باب وباب و100 أفق حتى أعمالي شنو؟ لذلك أعمالنا تعرض عليهم. وسيرى الله أعمالكم ورسوله شلون يراها؟ هسه الله يرى الرسول المؤمنين منهم؟ اخواننا السنه يقول للمؤمنين شنو المؤمنين؟ انا ببيتي ما شكو. عمتهم القاعدين تدرون بيتكم شكو هسه؟ والله يا الوهابيه يراد لهم ناس ولا شوهوا ما شوهوا، اي شيء له علاقه بآل محمد يضعون عليه ضبابيه. لذلك عندنا في الروايه او في القران وعلى الاعراف رجال يعرفون كلا بشغله منه، قال رجال لو ملائكه. يوم القيامة الأعراف منطقة بين الجنة والنار واقفين عليه، لا رجال. طبعا كلمة الرجال مو الذكر فقط، فاطمة وياهم لو مو وياهم، بس رجال ما لها علاقة. ترى هواي عندنا ذكور مو رجال. أي امرأة تطلع سافرة زوجها رجل لو ذكر. هسه النفوخ شيخنا الشاب غيرة ما عندك أنت ديوث. تدرون الغيرة الله منطيها نعمة من عنده. شلون العافية؟ إنسان وما منطي عافية شنو قيمته؟ بعض الناس ما يتحمل العافية، يصير شقي يتعارك، شو يقول له جيب العافية على مصير مؤدب يحرمه. كل إنسان يجي يعطيه غيرة، من يتجاوز يأكل حرام وغيره وما يهتم يقول له جيب الغيرة، حاله حال الكلاب أجلكم. فلذلك أي امرأة تطلع مشلتحة مخلية مكياج أيقن أكو خلل وين؟ غيرته. النبي قالها قبل 1400 سنة: من خرج مع زوجته وهي سافرة فهو ديوث ولا يأثم من يسميه ديوثا. هاي العبارة أحمد البشير حيل مضايقته.